بي جروح اذا تحسبهن تعاني. كتب مرجع صفن واحد على الثاني. الله. وضعت صوت بحرب خايب تدور وين، بحيث انا من ادور ما لقيتاني. وخذتها بحسن نية سوالفك وياي، وسلمت القفل بيدين سجاني. الله. وجيتك بالشتا وكان الصواب صواب. إيه. شفك عود دفاني. شفك صار دفاني. الله الله الله. وصلوا لهذا الحكي. إيه. وحصرا خبر عاجل، كاتب رسالة عتب ما شالها الزاجل. الله. تانيت ما قصرت ومنين اريد ابدي، من قلت لجيك بحلم غمضت واهل الكهف ما ناموا بقدي. الله. ومن قلت لباكر اجي ظليت اعد بالوقت باكر بعد باكر، مرة سنة وست اشهر كان ما خلص باكر. الله. من هاي ايدك كنت طايح لهاي ايدك. من هاي ايدك كنت طايح لهاي ايدك. بس بعد ما اريدك، شتريد اعيد المضى لو صرت بيت الشعر صدقني ما اعيدك. الله. حبك بعين انتهى والبين نسده، وشيلة الكاتل كتل مالك بعد رده. الله الله. حبك بعين انتهى والبين نسده، شيلة الكاتل وشيلة الكاتل كتل مالك بعد رده. وتهديدي تهديد مثل الطفل كذاب تهديدي. قلت لك اقص الصور وبشف جبت المقص، وصلت وصار الصدق قصيت شف ايدي. ترى الوادم بشفه، ترى الوادم بشفه وضيمك بشفه. يا تابوت العزيز الضال وسط البيت، علي ظلتك كلفه وروحتك كلفه. ترى الوادم بشفه، ترى الوادم بشفه وضيمك بشفه، وضيمك بشفه. يا تابوت العزيز الضال وسط البيت، علي ظلتك كلفه وروحتك كلفه. الله الله. وعرفك ما تجي وانتظرك بلهفه، وبقيت ارجف مراجف هو يطق سعفه. الله الله. بقيت ارجف مراجف هو يطق سعفه. تعرف ليش قمت ارجف مثل سعفه؟ دجرب شوف مدمن تارك من ايام اول ما تبين رجفته بشفته. الله الله. وجبت خشبات بيدي. تعرف ليش قمت ارجف مثل سعفه؟ دجرب شوف مدمن تارك من ايام اول ما تبين رجفته بشفته. الله. وجبت خشبات بيدي وقلت ذن احلام من حقي، من حقي. جبت خشبات بيدي وقلت ذن احلام، وطفت نار الشتا ما دبرتها تنام. الله. حركت احلام بيدي وقلت لك الدفه، شو اسوي لك بعد كل هذا ما كفه. وتلاقينا وبكيت وعينكم صلفه، وتلاقينا وبكيت وعينكم صلفه، وعينكم صلفه. انا الشده ويده وقصقصه ورجليه ودبشوا فوق صدره وحمله وكتفه. انا الشده ويده وقصقصه ورجليه ودبشوا فوق صدره وحمله وكتفه، وشمرون بدرب وتراهنوا فوقاي قالوا هذا يقدر يوصل الولفه. ومشيت بلا رجل مثل الجذر بالطين، ووصلته ومن وصلته يقول ما اعرفه. انا الشده ويده وقصقصه ورجليه ودبشوا فوق صدره وحمله وكتفه، وشمرون بدرب وتراهنوا فوقاي قالوا هذا يقدر يوصل الولفه. ومشيت بلا رجل مثل الجذر بالطين، ووصلته ومن وصلته يقول ما اعرفه. شو اسوي لك بعد كل هذا ما كفه. وتلاقينا وبكيت وعينكم صلفه. اخجل من اشوفك ومن ارد للبيت، اطلع بالقصيده الشوق واللهفه. الله. هذا الشاعر الما رازق الله وليد يتعمد يكتب البيت ويزحفه. الله. سنين مفرهده وما ميز البواق، حيرة كهرمانه وياهل تحلفه. الله. وتلاقينا وبكيت وعينكم صلفه. كنت بجنازة أم ومر علي صوتك، بقيت براسه فر شلون المهفه. الله. ورانا اثنين الوادم الطش شكليت، بس واحد شهيد وواحد بزف. الله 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 الله.